السلام عليكم ومرحبا بكم في الفيديو الثالث ديال الميزاجور. معكم سارة، واليوم غادي نحاولوا نساليو داكشي اللي خدمنا في الميزاجور دو بري. هذا ان شاء الله غادي يكون اخر فيديو في الميزاجور دو بري. غادي نساليو داك ليكزارسيس اللي كنا ديجا بديناه. بقات لينا غير واحد الكيستيون باش نلقاو لو مونطون ديال الريفيزيون، واليوم غادي نحاولوا باش نساليوه. انا ديجا كاتبه داكشي باش ما نبقاش نعاود وما نطولش عليكم في الفيديو. نبداو ان شاء الله على بركه الله. كيف ما كتشوفوا في ديك المره جاوبنا على السؤال كان هو calculer les montants de l'actualisation et de la révision. ديك المره كنا جاوبنا على لاكtualisation، كانت بقات لينا غير لا ريفيزيون. وكيف ما كتشوفوا في ديك الشيما ديال لا ميزاجور كنا لقينا لو مونطون داكtualisation هذا، ودابا غادي نشوفوا لو مونطون دو ريفيزيون pour chaque situation، حيت عندنا دو سيتوياسيون. عندنا سيتوياسيون نيميرو 1 et situation numéro 2. غادي نحسبوا le montant de révision pour la première situation et le montant de révision pour la deuxième situation. وهذا المارشي هذا un marché actualisable et révisable كما شفنا في l'exercice. c'est un marché actualisable et révisable. دونك غادي نبداو على بركه الله. كما قلت لكم راني ديجا كاتبه داكشي. دونك هنا كيف ما كتشوفوا كنا هنا فين وصلنا، لقينا لو مونطون داكtualisation، ودابا غادي نشوفوا لو مونطون دو ريفيزيون دو بري pour la première situation. pour la première situation عندنا كانت في 2002 شهر 3 فيه 31، يعني في الاخر ديال شهر 3 كانت ب 217,000. لي دوني اللي غادي نحتاجوهم هادو اللي قلت لكم، هاد لي دوني هادو كيجيو واحد الجدول تيكونوا فيه كل لوط شنو فيه، زعما تيكونوا هادو معطيين، هادو كيجبدوهم واحد الجدول كيكون معطي. راني حاولت نقلب عليهم ما لقيتوش. مهم هنايا غادي انا زعما عطيتكم دوك لي دوني باش غادي نخدموا. لو مونطون دو ريفيزيون كيفاش كنلقاو؟ هو لو بري دو ريفيزيون، هذه قاعده، هو لو بري دو ريفيزيون موان لو بري داكtualisation. هنا كان ديك هاد القاعده دي بحال كنفرقوها باش غادي تبان. لو مونطون دو ريفيزيون غادي نلقاوه بالنسبه لا بروميير سيتوياسيون. هاد لا بروميير سيتوياسيون فوقاش كانت؟ ها هي كانت في ديسمبر، في مارس 2002. هنا غادي نخدموها دابا. هنا كيما كتشوفوا لو مونطون دو ريفيزيون هو لو بري دو ريفيزيون موان لو بري داكtualisation ديال pour la première situation 1. لو مونطون دو ريفيزيون شنو هو؟ هاد لو بري دو ريفيزيون شنو قلنا عليه ديك في الفيديو الاول ديال الدرس. لو بري دو ريفيزيون شنو هو؟ شنو كيساوي؟ لو بري دو ريفيزيون ها هو. لو بري دو ريفيزيون هو لو بري initial de l'offre مضروب في 0.15 زائد 0.85 بي تي سور بي تي زيرو، ولا كنكتبوها بهاد الطريقه هادي تنختصروها وكنكتبوها زد ار اللي هي كويفيسيون دو ريفيزيون. هاد لو كويفيسيون دو ريفيزيون الا كانوا عندنا في لي دوني بحال هكا، عندنا بي تي و عندنا بي تي زيرو، تنحطوها وتنحسبوها. الا كان عندنا مارشي الوتي، يعني مارشي الوتي يعني فيه لي لوت هما لي لوت، يعني عنده هادوك لي لوت بالنسب. كيف ما عندنا في هاد ليكزارسيس حنا عندنا مارشي الوتي حيتاش فيه لو لوت ديال تيراسمون 25% وفيه الغروزور 75% ديال المارشي. دونك الا كان عندنا بحال هكا ما غاديش نحسبوا زاد ار هكايا، هي وزاد هي كويفيسيون دو ريفيزيون. لو كويفيسيون داكtualisation ما نخدموش لو كويفيسيون دو ريفيزيون ما نخدموش بحال هكا، ولو كويفيسيون داكtualisation ما نحسبوش هكا حتى هو. كنا شفنا هادشي في السؤال الاول ديال لاكtualisation. كيفاش حسبنا زاد ا؟ حسبناها حتى هي بهاد الطريقه هادي. ملي يكون عندنا مارشي الوتي كنحسبوا زاد ار بهكا، كنشدوا هاد اكس و ايكغيك هما دوك لي كويفيس، هذوك هو داك البورسونتاج
ديال كل لوط وكنضربوه في هاد لي دوني هادو اللي عندنا تنجبدوهم من الجدول وتنخدموا بهم. دونك لو بري دو ريفيزيون هو لو بري انيسيال في 0.15 بلس 85 بي تي سور بي تي 0. هنا عندنا بي 0 كما كتشوفوا لو بري انيسيال دو لوفر، ولكن قلنا تنديرو بعض المرات لا تفكرتوا كنديرو بري d'actualisation. فوقاش كنديرو بري d'actualisation وفوقاش كنديرو لو بري دو ريفيزيون؟ اذا كان عندنا مارشي اكtualisable كنديرو لو بري d'actualisation، ما كنديروش لو بري انيسيال دو لوفر. كيف ما عندنا حنا في هذا ليكزارسيس، هاد ليكزارسيس عندنا حنايا هاد المارشي الي ان مارشي اكtualisable. شنو هي مارشي اكtualisable؟ يعني كانت لاكtualisation يعني لي ديبي ديال لي طرافو كانوا قبل من بعد 3 شهور، يعني فايته 3 شهور كانت كاينه زعما كاين لاكtualisation. ملي تكون لاكtualisation هذيك بي تي 0 ما تنديروش بري انيسيال دو لوفر، كنديرو بري داكtualisation. الا ما كانش مارشي اكtualisable يعني ملي تفتح المارشي، يعني في باساسيون ديال المارشي الفتره اللي كانت ما بين لا باساسيون دو مارشي و لو ديبي دو طرافو كانت قل من 3 شهور، هذاك ماشي مارشي اكtualisable. يعني غادي نخدمو غير لو بري داكtualisation، نخدمو بلو بري انيسيال دو لوفر. اما حنا عندنا مارشي اكtualisable اكثر من 3 شهور، دونك غادي نخدمو ب بي ا بري داكtualisation. هادشي غير تذكير قبل ما نبداو في ليكزارسيس. هنا كما قلت لكم بري دو ريفيزيون هو لو بري داكtualisation مضروب هادي. شنو هي هذيك اللي وريتكم دابا 0.15 بلس 85 فوا زد ار، هذه قاعده كتحفظ موان هاد بي ا بري داكtualisation. هاد لو بري داكtualisation وهو لو بري انيسيال فوا زد ا. هاد لو بري انيسيال هاد لو بري انيسيال ماشي هانتوما كتشوفوا هنا واحد، راه ماشي هو لو مونطون ديال باساسيون ديال المارشي، لا هذا لو مونطون ديال هاد لا سيتوياسيون. هادي لو مونطون هو هذا 217,000. هاد بي 0 واحد ماشي لو بري ديال باساسيون دو مارشي، هذا راه هو المونطون ديال لا بروميير سيتوياسيون فوا زد ا. هادي راه هو لو بري داكtualisation. علاش لو بري داكtualisation؟ شنو قلنا حنا في القاعده؟ لو بري داكtualisation هو لو بري انيسيال فوا زد ا، ولكن حنا غنخدمو بالمونطون ديال ملي تنكونوا داخلين في لا ريفيزيون، ملي تنكونوا خدامين في لا بارتي ديال لا ريفيزيون كنحتاجو بي ا، كنخدمو بي 0.1 المونطون ديال ديك لا سيتوياسيون اللي خدامين فيها فوا زد ا. زد ا هو الكوفيسيون داكtualisation، وحتى عندنا مارشي الوتي غادي نحسبوها بحال لو كوفيسيون دو ريفيزيون، غير غادي الشهر اللي غادي يكون مبدل. كيف ما كتشوفوا هنا صافي هادشي اللي كاين. هاد بري داكtualisation راه هو هادشي اللي حطيناه هنا، راه هو اللي حطيته دابا هنا نفسه 0.15 0.85 زد ار 2 لو كوفيسيون دو ريفيزيون كما قلت لكم كنحسبوه اكس فوا راه شفنا في الطريقه كيفاش كنحسبوا بي تي 02. غير هنا غادي نشوفوا لي موان اللي غادي نخدموا بهم موان بري انيسيال بري ديال لو مونطون ديال سيتوياسيون نيميرو 1 فوا زد ا. غادي نشوفوا كتطبيق ديالهم ونحسبوهم كل وحده بوحدها وغادي نشوفوا اش من شهور. هنا لو مونطون دو ريفيزيون، هاد لو مونطون دو ريفيزيون كنخليو هادي غير هاد زد ا. غادي نشوفوا كيفاش نحسبوا لو كوفيسيون داكtualisation. كنحطوا هنا هاد التطبيق هذا هنا 0.15 0.85 اكس 0.25. دابا شي وحدين كتبت لهم التطبيق ديال كتبت لهم الارقام ديالهم، شي وحدين لا، سمحوا لي على الله يكون داكشي الامور واضحه. المهم 0.15 85 هادي ديال 25. هنا درت لي موا هادو علاش هنا
خدامين غادي نلقاو لو كوفيسيون دو ريفيزيون. le coefficient de révision. هاد le coefficient de révision pour la première situation. هنا شنو كنحطو؟ هنا كنحطو لتحت، كنحطو لو موا فوقاش كانت ديبي ديال لي طرافو هادو، يعني فوقاش بداو لي طرافو فوقاش بداو. ديبي دو طرافو كانوا في مارس، دونك هذاك الشيء علاش حطينا مارس. هنا الفوق شنو كنحطو لو موا اللي بدات فيه هذيك السيتوياسيون. هاد حنايا من في هاد ليكزارسيس عندنا لي ديبي ديال الطرافو فوقاش بدات لي طرافو بداو في مارس، والسيتوياسيون الاولى حتى هي بدات في مارس، دونك بجوجهم بداو في نفس الوقت، يعني بداو في نفس لو موا. حتى هانتوما ديبي دو طرافو كانوا في مارس، والسيتوياسيون ديال الطرافو نيميرو 1 كانت في مارس في الاخر ديالها، يعني هذاك علاش مارس بجوجهم بداو في مارس. هذاك لانديس حنا دوك المعطيات هادو كيعطيونا بلي موا، ماشي تيعطيونا بشحال في النهار، شحال كان النهار في داك الشهر، لا كيعطيوك غير لو موا. ماشي مشكل واش في الاول ولا في الثاني، ونهار واحد ولا نهار جوج ولا نهار 3 في شهر 3 ولا لا، تعطيك غير لو موا كامل. وهنا بدات لي طرافو في مارس، وهذيك لا سيتوياسيون الاولى كانت في مارس. هنا درنا مارس هذه بالنسبه ل 0.25، هذه بالنسبه للتيراسمون، وهذه بالنسبه للكروزوفر. صافي درنا هاد التطبيق هذا. هذه بي 0 موا خليتها هذه هنايا باش نعاود عاوتاني ندير لكم التطبيق ديالها. هاد زد ا ديال لاكtualisation، لو كوفيسيون داكtualisation هو اللي كنا حسبناه في الاول. علاش لو كوفيسيون داكtualisation كيفاش كنحسبوه تا هو؟ لو كوفيسيون داكtualisation هو هذا، هو درنا ليه التطبيق ديالو هكايا، غير هو هنايا اكس 25 وهنايا 75. حنا متفقين عليها علاش درنا ديك 25 و 75 منين جاتنا، راه كاينه في ليكزارسيس. هنايا كنديروا لتحت شنو قلنا؟ هنا كنديروا الشهر اللي كانت في فوقاش باساسيون ديال لو مارشي، فوقاش داز المارشي. حنا خدامين دابا في لو كوفيسيون داكtualisation، ماشي لو كوفيسيون دو ريفيزيون. لو كوفيسيون داكtualisation يعني فوقاش كانت لا باساسيون دو مارشي. فوقاش كانت لا باساسيون دو مارشي؟ كانت في لو موا اكتوبر. دونك صافي غادي ناخذوا اكتوبر 2001 بالنسبه للتيراسمون، وغادي ناخذوا اكتوبر بالنسبه للكروزوفر. هنا شنو كنحطوا؟ لو موا اللي كانت فيه لاكtualisation. فوقاش كانت لاكtualisation؟ كانت لاكtualisation في لو موا ديسمبر. هنا دائما هاد لاشين هذه ديال الميزاجور هذه كتعاوننا. فوقاش كانت لاكtualisation؟ كانت في لو موا ديسمبر. دونك في لو موا ديسمبر كانت لاكtualisation بالنسبه كنحطوا هنايا بالنسبه التيراسمون، وهنا بالنسبه الكروزوفر. وهاد المعطيات هادو راه كنا شفناهم في الفيديو اللي قبل، شحال كانوا عندنا، ها هما كانوا هنايا نخدموا بهم، انا نعوضوهم. وملي غادي نعوضوا هادشي غادي تعطينا 1.00116. صافي هذه هي زد ا ديال لاكtualisation. كما كتشوفوا هنا عندنا بزاف ديال الارقام، هنا كما تيقولوا عندنا شانطي ديال الارقام. دونك قلنا نحسبوا كل وحده بوحدها، هاد لي كويفيسيون هادو نحسبوهم، ومن بعد نديروا داك التطبيق العددي. هنا لو كوفيسيون دو ريفيزيون pour la première situation. هنا لو كوفيسيون دو ريفيزيون هو هذا. غادي نعاودو نديرو هنا التطبيق، هنا 25 هنا 75. غير هنا هاد بي تي 0 هنا كانت في مارس، وهنا في مارس، وهنا في مارس ومارس. حنا عندنا لي دوني هنايا في لي مارس. قلت لكم انا ما تيكونش عنده هو تحديد النهار. دونك الا مشينا شدينا هنا مارس بالنسبه للتيراسمون عندنا 621.5 قسمناها على مارس نيت 621.5 تعطينا واحد، وهنايا واحد، وهذه اللي جمعناها مع هذه غادي تعطينا واحد. وهذا الشيء اللي عطانا في لو كوفيسيون دو ريفيزيون في هاد بالنسبه للبروميير سيتوياسيون. ملي غادي ندير واحد التطبيق عددي بالنسبه باش نلقاو لي مونطون دو ريفيزيون هو هذا.
ها هو غنحاولوا نديروا التطبيق العددي. هو هاد لو بري ديال لو مونطون دو سيتوياسيون نيميرو 1 2217 الف. ها هو نضربوه في زد ا اللي حسبناها هادي، ها هي، مضروب في 0.15 زائد 0.85 في هاد الشي. ها هي 0.15 زائد 0.85 مضروبة في هاد الشي اللي هو 1. ها هي ناقص اللي هي هادي لو مونطون ديال لا سيتوياسيون 1 2117 هي هادي، مضروبة هذا شنو هو لو كوفيسيون داكtualisation اللي حسبناه هو هذا. ملي درنا التطبيق هذا في هذا ليكزارسيس شنو عطاتنا؟ لو مونطون دو ريفيزيون بور لا بروميير سيتوياسيون 0. دابا هنا كيكون سالا لو مونطون دو ريفيزيون بور لا بروميير سيتوياسيون، باقي لينا لا دوزيام سيتوياسيون غادي نديرو ليها نفس الطريقه، غير كما كتشوفوا هنايا في البروميير سيتوياسيون كانت عندنا في لو موا مارس، مي في لا دوزيام سيتوياسيون كانت، نرجعوا لليكزارسيس، كانت في افريل، كانت في شهر 4. دونك لي دوني اللي غادي يتبدلوا وصافي غادي نديروا تطبيق عددي حتى هي وغادي نعرفوا شحال غادي تخرج لينا. كيف ما كتشوفوا هنايا غادي نحسبوا لو مونطون دو دوزيام سيتوياسيون اللي هو عندنا لو مونطون بعدا في ليكزارسيس كانت بعدا هي فوقاش كانت في 2002 شهر 4 افريل فيه 130,625. لي دوني اللي غادي نحتاجو هاد ديال مارس ها هما كانوا عندنا بالنسبه للتيراسمون غروزوفر هنا في لو موا افريل. بالنسبه للتيراسمون والغروزوفر في لو موا افريل شحال كانت عندنا؟ هادو كما قلت لكم راهم تيكونوا دي دوني. Le montant de révision هو le prix de révision pour la deuxième situation moins le prix d'actualisation pour la deuxième situation دايما. زاد ا ما غاديش تغير اللي كنا ديجا حسبناها، وزاد ار اللي غادي تبدل، زاد ار لو كوفيسيون دو ريفيزيون بور لا دوزيام سيتوياسيون. عندنا دائما هاد القاعده هذه باش نخدموا بها، هنا 25 وهنا 75 بالنسبه لكل شاك لوت. هنا كنديروا لو موا فوقاش بدا دوك لي طرافو، فوقاش بداو لي طرافو ماشي لا سيتوياسيون، فوقاش بداو لي طرافو. حنا دابا شنو اللي باغي نلقاو؟ لو مونطون دو ريفيزيون بور لا دوزيام سيتوياسيون اللي كانت هنا في لو موا افريل. لي ديبي دو طرافو كانوا في لو موا مارس. دابا حنا هنا فاش خدامين، دابا هادي اللي غادي نلقاو لها لو مونطون ديالها. دونك شنو قلنا هنا كنحطو لو موا اللي بدات فيه لي طرافو. فوقاش بداو لي طرافو؟ بداو في مارس، لي ديبي دو طرافو كانوا في مارس، دونك كنحطو مارس بالنسبه للتيراسمون غروزوف. بالنسبه للفوق غادي شنو غادي نحطو لو موا اللي كانت فيه سميتو، اللي كانت فيه ديك لا سيتوياسيون. فوقاش درنا ديك لا سيتوياسيون هذيك الطرافو هذاك فوقاش درناه. هاد بالنسبه لا دوزيام سيتوياسيون كانت في لو موا افريل، دونك غادي نحطو افريل. بالنسبه للتيراسمون غروزوف غنحطوهم صافي. غادي نديرو هادشي، هادو هما اللي عندنا باش نخدمو. غادي نديرو تطبيق عددي غادي يعطينا لو كوفيسيون دو ريفيزيون هو 1.00 صافي. شنو غادي نديرو داك التطبيق العددي. هاد لو مونطون دو ريفيزيون هو لو بري دو ريفيزيون موان ها هو لو بري دو ريفيزيون. شنو هو لو بري دو ريفيزيون؟ هو لو بري داكtualisation بور لا دوزيام سيتوياسيون مضروب في هذا في 0.15 بلس 85 فوا زد ار لو كوفيسيون دو ريفيزيون. هادشي ناقص لو بري داكtualisation. هادشي راه تقدروا تدوخوا ولا تلفوا داكشي، غير هو الا كنتو ضبطتوا معايا غير الفيديو الاول في هاد سميتو ميزاجور دو بري وحطيتو دوك القواعد هما شويه كيتلفوا داكشي، غير القاعده تكون مكتوبه ومحطوطه والواحد يكون مركز راه غادي يكون داكشي واضح. هو هادشي بحال مشبك ولكن راه واضح باين ساهل ماشي صعيب بزاف. صافي
هنا لو مونطون دو ريفيزيون هو هاد لو بري داكtualisation. شنو قلنا؟ هو لو بري ديال لا سيتوياسيون اللي هو 130625 فوا زاد لو كوفيسيون داكtualisation اللي حسبناه مضروبة في 0.15 زائد 0.85 مضروبة زائد R2 من كوفيسيون دو ريفيزيون موان بري داكtualisation هو هذا نفسه. دونك غادي نديرو تطبيق عددي. ملي غادي نديرو هاد التطبيق عددي شنو غادي يعطينا؟ هنا هاد هو لا سيتوياسيون هادي عندنا ديجا، هادي محطوطه، غادي نعاودوها داكشي 130625 مضروبه في الكوفيسيون داكtualisation مضروبه في 0.15 زائد 0.85 زائد R2 بالنسبه للكوفيسيون دو ريفيزيون هو هذا prix d'actualisation prix de la situation numéro 2 fois le prix d'actualisation اللي ديجا كنا حسبناه صافي. غادي تعطينا لو مونطون دو ريفيزيون وهو 332.37 اورو. دونك هنا غادي يكون سالا ليكزارسيس. لقينا لو مونطون d'actualisation et le montant de révision pour chaque situation. عندنا دو سيتوياسيون ولقينا لو مونطون ديالهم. هكا غادي يكون سالا الفيديو و تا ماشي موديول، هو هاد الفقره ديال الميزاجور دو بري تكون هنايا سالات. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد ليكزارسيس، هو راه مزيان وشي حاجه زايده. كاين كما لقيت دي كومونتير بان كاين شي وحدين ما قراوش هادشي، انا بعدا بالنسبه ليا راني قريته وتمنيت وكنت بغيت نبارطاجيه معاكم باش تكون عندكم فكره على هادشي. ما تنساوش تابوناو وجيم الله يعاونكم اي بون كوراج اي ميرسي بوكو اللي كتبعوني وسمحوا لي الا كنت كنتعطل عليكم حتىش راه كاينين ظروف اللي كتخليني نتعطل وما نحطش لي فيديو، وان شاء الله يكون خير ان شاء الله حتى الفيديو الماجي. الله يعاونكم.